محامون ومحاميات المغرب ككل من شماله الى جنوبه ومن شرقه الى غربه. نقف اليوم امام قبه البرلمان للتنديد بقانون المسطره المدنيه اللي اعتبرناه فضيحه تشريعيه وانتكاسه حقوقيه ودستوريه في حق المواطنين وفي حق مرتفقي العداله وكذلك في حق هيئه الدفاع. نحن الان باش نسمعوا الصوت ديالنا اللي صاغوا هذا المشروع، نقولوا لهم باننا غادي نبقاو ناضلوا حتى لاحان سحب هذا المشروع واحداث التغييرات اللي كنطمحوا فيها كهيئه الدفاع، على اعتبار ان المحامون والمحاميات هم دائما طلائع الشعوب وهم دائما طلائع المدافعين عن حريه الانسان وعن حريه الشعوب. ونحن يعني ندافع على حقوقنا وحقوق المواطنين والمواطنات، لان مشروع قانون المسطره المدنيه كيضرب مجانيه التقاضي وكيعتبر انتكاسه في الولوج الامن للمواطنين والمواطنات لحق العداله. ونحن له بالمرصاد كمحامين ومحاميات كنوعدوا انفسنا وكنوعدوا اللي صاغوا هذا المشروع اننا سنناضل الى حين اسقاطه. وشكرا لكم، شكرا للمنابر الاعلاميه اللي دائما كتساعدنا باش نسمعوا الصوت ديالنا، شكرا للمنابر الحره اللي كتوقف كتساند الشعوب وكتساند الحاملي القضايا وكتساعدنا. حنا محامون نحمل قضيه وطن ونحمل قضيه عداله ونحمل قضيه حقوق الانسان في كل تجلياتها. شكرا لكم. في اطار سلسله من الاجتماعات احتجاج على تمرير مشروع قانون المسطره المدنيه الماس بالحقوق الماس بالمساواة ومبدأ اللجوء إلى القضاء. إنه مشروع يشكل ردة وانتكاس حقيقي في البلاد، واكبنا طريقة تداوله بالمؤسسة التشريعية ولا بالسلطة الحكومية، ولكن مع كل أسف رغم تقديمنا لملاحظات وتنبيهات أساسية تم تجاهلها بشكل نهائي دون أي اعتبار. هذه المقتضيات التي تضمنت في مشروع قانون المسطره المدنيه لا يمكنها ان تخدم العداله، فإنها ماسة بالحقوق، فإنها ماسة بالعدالة بجميع أبعادها. نحن اليوم ونفتخر بالبناء الحقوقي والديمقراطي والدستوري في مملكتنا العزيزة. لا يمكن لمشروع مثل هذا أن يشرف البلد، لأنه قانون يشكل انتكاسة بجميع المقاييس وفي العمق. لأننا نحن اليوم من موقعنا كمحاميات ومحامين نقول لا لقانون